السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله. هذا الفيديو لقاكم بخير وعلى خير في احسن احوالكم يا ربي. مرحبا بكم في فيديو جديد. تنقول لكم هذا الفيديو ان شاء الله ايامكم كلها تكون فرح، تكون كلها سعادة ان شاء الله باذن الله. اللي بغات في خاطرها شي حاجة الله يحققها ليها يا ربي، الصحيحة والعافية يا ربي ان شاء الله. فكما قلت لكم اليوم فيديو جديد غادي نشارك معكم، غنبدا موديل فيه السلان والرنده. ان شاء الله متحمسة ليه لان اي pièce كيكون فيها هذا كيكون فيها السلان كتجي روعه. راكم عارفين شي حاجة مأصله، شي حاجة بلديه تقليدية كتجي زوينة ما شاء الله. فبالنسبه للون راه هو خضر ملكي، واحد الخضيضر واعر. هنا راه ما كيبانش ليا، غنحاول هكايا نبعد، ما كيبانش، المهم ما كيبانش اللون، هو خضر ملكي. نشوف ها هو، هذا هو اللون البنات، ها نتوما هذا هو اللون خضر ملكي. راه هنا كنسلف الضوفات، عرفتي راه من البارح، دابا راه العشية، دابا راه تقريبا 6 العشية. المهم من البارح وانا كنسل، حيت خاصني نسلو كامل ونشوف التطابق ديال المربعات يكون يعني هو هذاك. راه هنايا البنات شوفوا تبعوا معايا les vidéos، راه كنوريكم موديلات، وفي نفس الوقت حتى البنات اللي كيخدموا راه كنتلاقى بزاف التساؤلات خاصة على السلان. نوريكم كما قلت لكم les astuces اللي ما انا صراحة راه تعلمت من الفيديوهات ديال اليوتيوب. بالنسبة للطريقة ديال السلان، بالنسبة للطريقة ديال التمر راه موجود في اليوتيوب، يعني ما كاين لاش هكايا نزيد حتى انايا بشي فيديو هكا تعليمي، ولكن كاينين هكا شي نصائح كتكتسبيهم مع الخدمة ومع التجربة. فكما قلت لكم من الاحسن تسلو الثوب هو الاول. راه كما قلت لكم هذا سلان من الفوق حتى لتحت، راه باقية دابا هاد المرمى وباقي ليا هنا. بالنسبة لل traçage راه كنتراسيو في الظهر، ها هو الظهر ديال الثوب، شفتوا غادي يبان لكم كنتراسيو في الظهر ديال الثوب كما هكا. وهذا وصافي. وكنسلو الخيط، كنسلو راه خيط بخيط. شوفوا هانتوما البيت فاش جالسة دابا، والله الا عامرة البنات كلها الفراش كامل فيه هاد الخيوط. دابا راه تنسالي، راه خاصني ندوز هكا الزحافه باش هكا يتحيدوا لي هاد الخيوط حيت كيلصق في الفراش. ايوا هذا ما كان ما علينا. كما قلت لكم حتى نساليه كاملو عاد غادي نبدا التعمر، وبقاو معايا راه غادي نشارك معكم يعني الخطوات كاملين. بالنسبة للعبار كيسولوني البنات على العبار ديال المربعات. هنا كندير نصف سنتيم، هذا الخاوي كندير نصف سنتيم، وهذا العامر كندير هذا كندير 8 ماشي نصف سنتيم 0.5، وهذا اللي كنخليو عامر كندير 0.8، هذا كندير 0.8. فهذا هذا دابا اللي كنوريكم هو اللي كيخلينا دوك المربعات اللي كيكونوا في الوسط. عاد من هنا كندير دوك المثلثات اللي كنعمر بدوك المثلثات. كاين اللي كيدير النقاط هكا باش كيجيو هم قادين، انايا ما كنديرهمش صافي بحال قلتو. هذا عيني ميزاني في التعمار. صافي مع المداومة صافي يديك كتشد هذا، كتشد القياس. هذا الشيء اللي بغيت نوصل لكم. وبالنسبة لهذا الخيط ضروري يكون على جوج شعرات، كاين اللي كيعمر بثلاثة وكاين باربعة. المهم انا ديك الخدمة كتسمى عندي خدمة سواخيه ماشي دياريه. الخدمة الدياريه خاصها تجي على الرقيق، كتشد الوقت، ماشي ما نقولش لكم لا ما كتشد الوقت، ولكن راه ما كاين ما احسن من الخدمة على الرقيق. هذا ما كان على جوج شعرات. بالنسبة هذا اللي كنعمر به هنايا دوك المثلثات راه ما كنبرموش مزيان باش كتبقى فيه ديك اللمعة زوينة، بحال الرباطي، بحال الشكل اللي كنخدمو الرباطي. وهذا اللي كنعمر به هنايا كنبرمو مزيان باش ما يجيش مشنتف. هذا اللي كنعمر هنا، اللي كنعمرو به هنا هاد الخويطات. فكما قلت لكم كنبرمو مزيان. فهذا ما كان مهم. راه غادي نشارك معكم كما قلت لكم جميع الخطوات، ونشارك معكم الرنده. السيدة غدير لها الرنده، صراحة كنا غنديروا لها برشمان صافي، وبدلات قالت لي صافي ديري لي الرنده، ما كاين ما احسن منها. وصافي هذا ما كان. ان شاء الله باذن الله الله يوفقني ويوفقكم جميعا يا ربي. نتمنى اللي عندها شي تساؤل تخلي ليا غير commentaire، راه فيما ندير هكا فيديو الموالي راه غادي نجاوبها. فكما قلت لكم التساؤلات اللي كنلقى. هو كيفاش غادي تسلي. راه كما قلت لكم سلو هو الاول باش تشدوا العبار. كنسل انا بحال قلتي 20 سنتيم 20 وكنقابلها، ماشي كنجي كنسل من الفوق حتى لتحت، لا كنسل 20 سنتيم ونسل في الدوفه الاخرى 20 سنتيم ونعبرها ونشوف واش كلشي هو هذاك، كلشي exact، يعني كاين التقابل هو هذاك. عاد كنزيد صافي كنمشي غادا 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 حتى كنوصل للقاع، ماشي القاع كامل، راه كنخليو بطبيعة العطفه. راه هنا مازال راه ماشي هذه كلها عطفه، هاد الجلابه فيها 9 سنتيم في العطفه، كنخلي العطفه بوحدها اللي ما مسلولاش. شنو مازال التساؤل اللي كيجيني؟ صافي بالنسبة للبريم راه قلت لكم كيفاش. بالنسبة للعبار ديال هنا كما قلت لكم نصف سنتيم والاخر 8 ملي، يعني اللي كيجي عامر. ايوا هذا مكان. وبالنسبة صافي بشوية عليكم في السلم، راه كديروا بشوية باش ما يجيش. شوفوا هنا راه كاين، هانتوما شوفوا الثوب راه كيبان نقي، ما فيهش ما مسلوش يعني من الجناب ولا. هانتوما خاص لا يجيكم هكايا نقي. ايوا هذا مكان، بلا ما نطول عليكم نخليكم فيديو جديد ان شاء الله، اولا ما غنزيد واقيلا غنزيد مقطع ديال التعمار نوريكم كيفاش كيجي في التعمار، عاد نسد معكم الفيديو. هانتوما يا البنات راه بديت هكا الخدمة ديال التعمار كما قلت لكم ديال السلان. ان شاء الله ملي غادي نكمل راه غادي هذا نوريكم الشكل النهائي اكيد. ما عليكم غير بالتشجيع واللايكات وتعليقات زوينين ان شاء الله باذن الله. لا يخطيكم عليا وال partage، علاش لا تبارطاجيو. اللي بغات شي حاجة فمرحبا بها، غنقول لها غير يعني خاصك تصبري على les pièces ديالك، لان هذا الخير ديال اليد راه كياخذ الوقت. المهم اللي عندها الوقت يعني وغادي تصبر على البياسات ديالها مرحبا بك والف مرحبا، ما تساليني غير خدمة نقية ان شاء الله باذن الله. اما بالنسبة اللي مزروبه يعني بلا ما تواصل معايا ما هذا، حيت كما قلت لكم هذا الخير كيبغي الوقت. هذا ما كان. فهنا في هذا المقطع غادي نسد معكم la vidéo ان شاء الله. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. شكرا لكم بزاف ومع السلامة.